السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوة الاعزاء، في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم واحد الطريقة اللي هي سهلة وبسيطة باش انكم تانستاليو Linux. واليوم غادي نخدموا على Linux Mint اللي قلت لكم. فبالتالي غنوريكم كيفاش تانستاليو Linux Mint على ال PC ديالكم من طق طق حتى السلام عليكم. يعني اول حاجة غنبدا معكم هو كيفاش تيليشارجيو، شنو غادي خصكم، الخطوات اللي غادي خصكم باش اننا انستاليو من طق طق حتى السلام عليكم. اول حاجة غادي خصكم الاصدقاء هو شي USB، ما تيهمش USB كي دايرة ولا بشكل، اللي تيهم هو يكون stockage تاعها 8 جيجا للفوق، صافي. اذا يكون stockage تاعها 8 جيجا للفوق غادي تخصكم USB. وغادي نوريكم ال programme اللي غادي يخصكم، وغادي نوريكم كيفاش اننا غادي نحرقوا فيها داك Linux وكيفاش اننا نانستاليو Linux في ال PC تاعنا. فبالتالي اول حاجة غادي يخصكم هو غتلقاو اللينات في ال description، غتلقاو ال lien تاع Linux Mint اللي هو اسهل واحد وابسط واحد كما قلت، وغتلقاو ال lien ديال واحد ال programme سميتو balenaEtcher. balenaEtcher هذا هو ال programme غادي تيليشارجي عندك في ال PC، غادي تانستاليه، هو اللي غادي نستعملو باش اننا نحرقوا Linux في ال USB ونبوتيو من ال USB باش انستاليوه في ال PC. بزاف المصطلحات التقنيه، ولكن ان شاء الله كلشي غادي يولي مفهوم من بعد ما غنبداو الخطوات. فتنصور هنا من PC باش غير تكون القضية مزيانه. اذا اول حاجة غادي نديروها هو ناخذ هاد ال USB ديالنا وغادي نركبوها في ال PC مزيان. يعني هذه هي اول خطوة. بحال هكا، بحال هكا غطلع ال USB في شي بلاصة هنايا ولا غطلع عندي انا في شاشة اخرى. ف كملاحظه كاع les fichiers اللي كاينين عندك في داك ال USB غيمشيو، تصاور، فيديو، ال USB غادي تفورماطا. فكما قلت غادي خصنا programme اللي سميتو balenaEtcher. هذا ال programme هذا غادي نانستاليو، فبالتالي غادي نمشيو نتيليشارجيو balenaEtcher. غادي نمشيو لهنايا غير la recherche، غادي نكتبو بحال هكا ها هو balenaEtcher flash OS image to SD ولا USB، صافي. وهذا غادي تكليكي على download، ها هما les downloads، ها هو ديال ال Windows، ها هو ديال ال Mac. غتكليكي على اول واحد وغاتيليشارجي، غتكليكي عليه غادي يبدا عندك ال téléchargement بحال هكا، صافي مزيان. غادي تشارجي هذا ال programme. من بعد قلنا غادي نشارجيو Linux Mint، فغادي نجيو لهنا غنكتبوا Linux Mint، ها هو Linux Mint. كما قلت اللينات غادي نخليهم لكم في ال description. غتجي لهنايا غادي دير download، ها هي قد وجهي، تكليكي على download بحال هكا، غتجي لهنايا وغتختار اللي بان لك. طالما انك ما عرفتيش شنو هو MATE، ما عرفتيش XFCE الى اخره، فاختار هاد الاولاني Cinnamon، كليكي على download بحال هكا، غادي يطلعوا لك هنايا الحجم تاعو فيه 3 جيجا. غتهبط لتحت غتلقى الدول اللي كاينين او لا تلقى التحميلات من الدول ولا السيرفرات بلغه اخرى. غادي نختاروا حنايا لا غنختاروا world اللي هو العالم كامل، وغتكليكي عليه حتى هو نفس الحاجة، غادي يبدا عندك téléchargement نيشان. ها هو ال téléchargement غادي، ها هو بدا. اذا انايا خدام ب IDM، انت ما خدامش ب IDM شنو غادي يطرا؟ غادي يبدا عندك téléchargement. الا كنتي خدام بكروم غطلع لك هنا طن واحد العلامة تاع انه كتيليشارجي مزيان. دابا غادي نجيو للملفات اللي تيليشارجينا. تيليشارجينا Rufus ولا تيليشارجينا عفوا balenaEtcher. غادي نجر هاد النافذة هنايا، ها هو balenaEtcher اللي تيليشارجينا، دير عليه واحد double clic، تيك تيك، غيتلونسا عندك خفان زربان، يعني programme خفيف ما فيهش بزاف. الا ما تلونساش عندك فطفي ال PC تاعك وشعلو وغادي تلونسا باذن الله. اذا ها هو خدم عندها ولا ها هو ديمارا مزيان. هذه هي الواجهة تاعو. اول حاجة هنايا كتختار الملف اللي بغيتي تفورماتي اولا الملف اللي بغيتي تحط في ديك ال USB، غنكليكي عليه، غادي نمشيو نقلبوا على Linux Mint تاعنا، غادي يكون في téléchargement. انا ها هو كان عندي هنايا في download vidéo، انا حطيته تماك، ها هو، غادي نكليكي عليه. من بعد هنايا بطلع ال USB تاعك نيشان. الا كنتي مركب غير USB وحده هي اللي بطلع هنايا، الا كنتي مركب اكثر من USB فسير قلب على ال USB اللي ركبتي. اذا كما شفتوا ركبت وحده ديال 15 جيجا، كما قلت لكم من 8 وانت طالع 4 جيجا انت وزهرك، ما نضمنش لك لانه كما شفتي راه الصورة فيها 3 وشي حاجة جيجا، ف 4 جيجا ما غاديش تخدم لك، 8 جيجا مزيانه. وغادي نكليكو هنايا على فلاش، صافي. غادي تكليكي على فلاش، غادي يبان لك واحد هنايا بحال هكا، غادي يبان لك هادي، غادي تكليكي على yes. انا غنكليكي على no لان اصلا درتها. غتكليكي على yes، غادي يبدا هنايا يتستارطا، غيتفلاشا، غيتفيريفيا وغادي يخدم عندك نيشان. اذا انا درت cancel، علاش؟ لانه اصلا فلاشيتها، ما غاديش نعاود الخدمة. اذا ما كاين لاش نعاود الخدمة. اي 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 بحال هكا غنخرجو. دابا غادي نجيب USB اللي غادي نفورماتي ولا غنحط فيه Linux ونكملو. اذا هذا هو ال PC تاعنا، وهذا ال PC يعني PC قديم، على PC ضرب معايا تنقول لك اكثر من حياتي، ف PC اللي هو معتبر. فاول حاجة غادي خصنا هو اننا ندخلوا ال BIOS، صافي. باش اننا ندخلوا ال BIOS في ال PC تاعنا، كل PC كتدخل ال BIOS. مثلا انا ال PC تاعي الا شعلتو حيت الماركة تاعو HP، غادي نبقى نكليكي على F10 بحال هكا. اول حاجة ركب USB دغيا، ركب USB دغيا. تعطلت بزاف، انا عاود نطفيه. اذا اول حاجة هي نركبوا ال USB، غتشعل البوطونه وبقى تكليكي على F10 ولا F9 ولا F1 ولا escape، كل PC قلت لك. كي داير. ها هو احنا دخلنا ال BIOS. اذا كما قلت زربت ثاني بزاف، غادي ندير no. F9، F9، F10. اذا F9، F9 دخلتني هنايا، دخلتني هاد ال boot option. قال لك واش بغيتي تديماري من disque dur ولا بغيتي تديماري من ال USB؟ هي USB drive 1، USB، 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 USB. انا كليكيو على USB. ها هو Linux Mint، صافي. اذا نتمنى ان كلشي باين. اذا غنكليكو entrée على اول حاجة اللي هي start Linux Mint. Linux فيه افضل حاجة كاينه في العالم، اشنا هي؟ هو تيخليك تجرب ال système قبل ما تانستاليه. يعني مثلا هاد Linux Mint اللي هنايا غادي يبوتي لينا ال PC ب Linux Mint، غادي ندخلوا ليه، غادي نجربوه، عاد ديك الساعة الا شقات لنا، الا عجبنا، نقدروا نانستاليوه. فبالتالي هذا واحد l'avantage. تيخدموا ال ring light غادي. فقلت يخليك انك تجرب Linux. هنا هو command stuff، ال hacking، اللعيبات، جيبات. هاد ال ring light، حق الله لا لا لا، حسبي الله ونعم الوكيل. اذا غادي نخليو شويه، غادي ديماري هو الراسو. اشنو كتب لنا هنايا؟ قال لك VM X. Okay، قال لك شي حاجة في ال BIOS طفيناها. Normalement خاصني نقطع الفيديو، ولكن ما عرفتش نقطع الفيديو. علاش؟ بغيت نخلي الفيديو يبقى خدام ياك، باش نوريكم انه راه ماشي دائما الامور تجري ولا ماشي دائما تاتي الرياح بما تشتهي السفن. دائما غادي يقدر يكون عندك شي اشكال، يقدر يوقع لك شي حاجه. بالتالي غادي نشوفوا هذا الاشكال. غندخلوا ال réglage ال BIOS، غادي نقلبوا على شي حاجه، قال لك ديال virtualisation، هي اللي فهمت انا تماك مكتوبه. Security، مكانش security، language، boot option، device configuration. هي virtualisation technique، شتي كنطفيها، نخدموها بحال هكا مزيان. وغادي نجيو هنايا ب la souris، غنكليكيو على save وغادي نديرو yes. غنكليكيو على هاد البوطونه تاع escape، فيها مكتوبة EC S C، عفوا، escape. قال لك واش بغيتي تونغيستري؟ غنديرو yes، غادي يخرجنا. ودابا نبقاو نكليكيو على F9 باش يدخلنا ثاني لفين كنا. كما قلت، وقع لكم الاشكال تاعي غديروا نفس القضيه، ما وقعش لكم الاشكال تاعي ما عليكم والو. اذا نفس الحاجه، غنختار USB وغادي يبوتي لنا ال USB وغادي نديرو entrée. وهنايا يفضل ويستحسن انك تركب كابل ديال ال charge لل PC ديالك. ما نقطعش الفيديو، نخلي لكم الفيديو خدام وانا تنركب الكابل تاع ال charge. علاش؟ لان باش نوريكم انه راه هادشي هكا داير، ماشي زعما ما كايناش تفليات هنايا. عندكم الكابل تاع ال charge، ها هو، ها هو. نركبو، نديرو من هنا، نركبو الكابل تاع ال charge بحال هكا. ها هو Linux Mint ديالنا بدا تيديماري. عندك دير هادشي في القهوه، صحاب لهم كتهاكيوهم. ايه، سول مجرب، تنقول لك صحاب لهم واش بتهاكي لهم ويفي، تقطع عليهم، تشفر لهم، ما نعرف، فيسبوك اللي فيه 10 الناس. ما علينا، اذا نتسناو شوية وغادي ديماري، نتسناو شوية وغادي ديماري. وهاد ال ring light غادي نرد عند مولاها وغادي نعطيه واحد جوج تصرفيقات. هاد ال ring light الحاجة الوحيدة اللي مزيانه فيها هو تبقى تبدل الالوان بحال هكا، قوس قزح تما. صافي، ها هو Linux Mint ديالنا ديمارا. ها هو كما كتشوفوا هاد ال curseur ولا فأرة الحاسوب. وبطبيعة الحال هاد الشيء هذا يقدر يكون سريع ولا يكون ابطا على حسب ال PC تاعك، يعني يقدر يدوز اسرع او ابطا على حسب ال PC تاعك. فبالتالي غادي نكليكو هنا على install. اول حاجة تقدر تدخل ال système هو كامل خدام، تقدر تجربو كامل، فهمتيني؟ تقدر تدخل réglage، تقدر تدخل ال terminal، تقدر تدخل les fichiers اللي عندك، تقدر تضرب فيه واحد الطليله، فهمتيني؟ تقدر تضرب فيه واحد الطويره، تجرب كل شيء. بطبيعة الحال غيكون ثقيل لانه تيديماري من ال USB، ولكن تقدر تجربو، فهمتيني؟ ديك الساعة الا ما عجبكش تتحيدو، ولكن الا عجبك غتكليكي على هاد install. ها هي install Linux Mint هنايا، غادي ندير عليها واحد double clic. الا كتسمعوا المشاش، راه عندي واحد جوج مشاش كيلعب واحد رجليه هنايا فوق، مربي المشاش هنا. فكما قلت، هاد العملية ابطا او اسرع على حساب PC تاعك. وهذا الفيديو غادي يكون طويل واحد شوية ولكن مزيان، ما بغيتش ندير لكم داك نبقى نقطع ونوريك، نقطع ونوريك، نقطع ونوريك. لا، نوريك الاشكال اللي طرا لنا في الاول، اللي ما عمرو طرحت الا فاش فورماتيت ال BIOS. نوريكم دابا انه راه فعلا هادشي غادي يكون ثقيل واحد شويه، ولا غادي يتخل واحد شويه، لانه راه كت installer système وعلى حساب ال USB تاعك، واش USB 3 ولا USB 2. فهنا قال لك اختار اللغة ديالك. بطبيعة الحال انا غادي ندير l'anglais، ندير continuer هنايا. عرفت، هنايا قال لك ال keyboard تاعك، الا كانت عندك keyboard بحال هادي QWERTY غادي دير anglais، كان عندك AZERTY غادي دير français. عرفتي، اذا انا عندي clavier QWERTY غادي ندير continuer هنايا. هنايا الا بغيتي ت connecter ال PC تاعك بالويفي، ويستحسن ت connecter بالويفي باش télécharger ليك les fichiers، télécharger ليك les drivers الى اخره. اذا انايا ما غاديش نتقل، حيت الا connecté بال wifi غادي الويفي ثقيل من الاخر، الويفي ثقيل. غادي ندير غير continuer كما قلت. تتمشي ديك الساعات بديتي دير بحالي، تقدر ت installer هكا، تمشي للقهوة تريح ليها مع راسك وت installer كاع les fichiers اللي عندك. واقيلا كنظن الا طفيت هاد ال ring light غيكون احسن. OK، كنظن وندير هكا، نتمنى يكون هكا احسن. فقال لك هنا install Multimedia Dock، غادي نديرو continuer. انت غير continuer continuer continuer، ما عندك فين تخاف، ولا طبق بحالي. انا غنديرو continuer بحال هكا. نتمنى يكون تيبان مزيان. اذا كما قلت الدورة هذه ما درتش عليها علامة صح، هذه ما درتش عليها علامه، ولكن ماشي اشكال، لانه راك خدام ب Linux ماشي خدام ب Windows، فاي حاجة ممكن تبدلها من بعد. صافي، اي حاجة كيف ما كانت ممكن تبدلها من بعد بدون اي قيود بهذا المفهوم هذا. حاجة عادية دير بحال هكا. كما قلت ال système فيه 3 جيجا، ديك 3 جيجا كلها كاينه في هاد ال USB، فبالتالي غادي ياخذ ديك 3 جيجا اللي كاينه هنايا غادي يصيفطها لل PC عادي ي flasher اللعيبات، فبالتالي صبر جميل. عرفتي، ن pauser هنايا حتى يدوز لل page الاخرى ونرجع لكم. اذا هو اخيرا داز لل page الاخرى هنايا. اذا غادي ن cliquer هنايا Linux، تقدر دير جوج اللعيبات، يا بديت installer Linux مع ال Windows تاعك، انا عندي Arch هنايا، يا بديت installer Linux مع ال Windows تاعك، او لا بديت تمسح ال disque dur تاعك وت installer بلاصتو، يعني غتحيد داك ال Windows وت installer Linux، ولا الا كان عندك Linux غتحيد وت installer Linux اخر، ولا هنايا something else تقدر تقسم وتقاد في داك العجيب الا كنتي نيت فاهم شنو كدير. الا كنتي بديت ت installer هم بجوج غدير الاولانية، غيبقى عندك ال Windows ويبقى عندك Linux، بديت تحيد داك ال Windows ودير Linux غدير الثانية. اذا غنحيد بابا ال Windows ودير Linux، اولا Linux اللي كان عندي اصلا، وغادي ندير install now. عرفتي، اذا هنايا قال لك راه disque dur بغيت formater، بيمشيو ليك les fichiers تاعك وغادي يقاد لك هاد ثلاث les parties هنايا، انت دير continuer السلام عليكم. غير هو باش تعرف راه ال PC تاعك بغيت formater. هنا قال لك فين كاين نتايا، انا ما كاينش في نيويورك، انا كاين في كازا، او لا عفوا ماشي فين كاين، ولكن سميت داك العجب الوقت ها هو الوقت كازابلانكا، فهمتيني. نديرو continuer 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 بحال هكا. هنايا اشنو بغيتي تسمي ال PC تاعك؟ انا غنسمي ال PC تاعي خالد DR بحال هكا، او لا عفوا سميتك نتايا واش بغيتي تسمي ال PC تاعك. هنايا ال username هو خالد DR. هنا ال mot de passe يستحسن تكون شي mot de passe اللي هي مزيانه، غتعاود تكتب ديك ال mot de passe بحال هكا. هنا mot de passe mot de passe مزيان، صافي. وغادي دير هنايا continuer ودير شي mot de passe تكون مزيانه، وصافي. ها هو غيبدا ي formater، ها هو غيبدا ي créer اللعيبات. انت عطية شوية تاع الوقت، اذا غادي نعطيه نخليه ت installa ونرجع لكم نشوفوا شنو كاين. كملاحظه، اولا راه باقي تي copier les fichiers، والفرفاره الا كانت خدامه راه غير ال PC تاعك، فهمتيني، كي installer système à zéro، فعطية شوية تاع الوقت. ولا كان بحال هكا صوت تاع الفرفاره ولا لا ال PC كان سخون، حاجة عادية، راه غير كي installer système كيستهلك بزاف. المهم ملي كيسالي بحال هكا، يعني ملي غادي تسد ديك النافذة اللي كانت طالعه، غادي يقول لك بحال هكا، غادي يقول لك installation finished، ولا يقول لك على حسب اللغة تاعك، يقول لك راه كمل l'installation. غادي ت cliquer بحال هكا على restart اللي هي redémarrer، ما تحيدش l'USB، تحيدش l'USB، تحيدش l'USB بحال هكا، عرفتي، خليه حتى يت redémarra. ملي غيت redémarra غادي يقول لك حيد l'USB، ما تحيدهاش. ها هي دابا شتي، دابا قال لك حيد l'USB، ها هي غنحيد l'USB وغادي ن cliquer على entrée بحال هكا وصافي. يعني دابا ملي غادي démarrer ال PC ان شاء الله باذن الله غادي يدخلنا Linux Mint. يعني دابا حنا قدامكم، صافي، دخلنا ما دخلناش هو هذاك. انا حنا نشوفوا دابا واش دخلنا Linux Mint. مزيان. يقدروا بعض البيسيات كما عندي انايا يدير لك بحال هذا ال plan هذا، يقول لك boot device not found، صافي، وكيديرها شحال من مره. فبالتالي شنو غادي دير؟ غادي تطفي ال PC تاعك بحال هكا، غادي تشعل ال PC ديالك بحال هكا، غادي تمشي لديك F10، غتمشي لداك ال réglage ديال ال BIOS، طاحت لي l'USB، غتمشي لل réglage تاع ال BIOS. لا ما بغيتش ندير test، درنا F10. الله يهديك، ال PC والله الا المهم بيسيات راه فيهم الحماق، ماشي غير Windows، تا بنادم راه فيه الحماق. هاد ال PC شاعل ماشي OK شاعل. اذا قلنا غنمشيو لل BIOS setup، نديرو cancel، غادي نمشيو لل system configuration boot option بحال هكا، وغادي نديرو هنايا UEFI mode، عارفين ال UEFI mode، وغنديرو accept، يعني خاص ال UEFI mode يكون خدام. عاد غادي نونغيستريو هاد العجب اللي عندنا، save yes، خرج خرج خرج، save yes. ودابا normalement خاصو يديماري ال Linux Mint. الا ما ديماراش Linux Mint غادي نشوفوا حلول اخرين. فبالتالي غادي نشوفوا غير من هاد الشريطه هادي راه كاين شوية تاع الامل انه راه غادي ندخلوا دابا Linux Mint. فبالتالي تسناو شوية. Et voilà، ها هو اللوغو ديالنا طلع، ها هو Linux Mint ديالنا طلع، ما باينش مزيان طنطي نقص الضو. ها هو Linux Mint ديالنا، ها هو ديمارا، ها هو طلع. فكما شفتوا ما كاينش ديك اللعيبة تاع نمشيو نخدم l'UEFI بلا ما نقولها لكم ولا داك ها هو خلي الدروات. غادي نديرو دابا ال mot de passe تاعنا، وغادي عاوتاني غادي نغطيو الكاميرا تنديرو mot de passe، واخا عارف انه بحال هكا mot de passe تاعنا. Et voilà، هذه هي الطريقة اللي كاينه باش انك تانستالي واحد système ديال Linux، وخصوصا Linux Mint في PC تاعك. فهنا غير واحد startup. اذا ها هو Linux Mint، ها هو كما قلت لكم، حيت قلت لكم تشبه ال Windows غير بسبب هذا الشيء كامل اللي هنايا. ها هو الصوت، الويفي، البلوتوث الى اخره. ف هادشي اللي قلت لكم، ما كاينش داك اللعيبة تاع قطع ولصق وسير خدم ولا الفيديو كامل من طق طق. السلام عليكم، هذه هي الطريقة الاخوان. فكما شفتوا الطريقة سهلة وبسيطه، ونتمنى من قلب انه الطريقة زعما تكون نفعتكم، انها تكون الطريقة يعني كانت مزيانه. ف ما تنساوش ديروا لنا واحد ال like الا استفدتوا من الطريقة والى نفعتكم الطريقه، وخليو لنا الاراء والافكار تاعكم في الكومنتات لتحت. والى نلقاكم في فيديو اخر، دمتم في امان الله، الى اللقاء.